المشروع بدا الحمد لله، بدا المشروع، il y a des entreprises qui travaillent، donc c'est مشروع كبير وضخم كبير، راهم في طور الانجاز تاعو. ان شاء الله احنا بدينا من جانبنا فيما يخص العتاد، راه مهيأ، العتاد اللي رانا نقتنيو فيه راه مهيأ، فيه كل الوسائل باش يدخل في النظام الجديد ان شاء الله. هو ربما في السنين القادمة هذه يمدونا نستلم السكة الحديدية بهذا النظام الجديد، ندخل في حيز التطبيق تاعو ان شاء الله.